كوه. اللي بيسافرون اذا سكنتوا في فندق بالغرفة يحطون لكم شغلات، الشغلات هذه عشان تستخدمونها مو عشان تاخذونها وياكم البيت لا طلعتوا، لان هذه اغراضهم واغراض خالتك سندس تاخذ منها اللي تبي. شوف فرشة الاسنان، الشامبو، كيس البلاستيك مال الحنة اللي يحطونه لك بالحمام، هذيلا لكم عادي تاخذونهم. بس القوري ما يصير تاخذه، هذا لهم مو لكم. المخدة ما يصير تاخذها تقول هذه زينة حق عبود رقبته طويلة، ما يصير. العلاليق فندق مو مصبغه ما يصير تاخذهم. واكيد اكيد روب الحمام ما يصير تاخذه على ابو تبي تتقمص دور احمد مظهر في فيلم معسكر البنات، ما يصير، ما يصير. مو على ابو دافع حق الفندق على بالك الفندق صار باسم الوالد تاخذ منه اللي تبي، لا لا مو كذي. بس شوف اذا كلش كلش عادي يصير ترى تاخذ السشوار، لان سشوارهم زين حق دلول، شعرها يعد يبي لها ظهر condition عشان يصير ناعم. يلا.